هلا يا عيالي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم شمشون. ادري طبت الموضوع بسرعه، بس حبيت اعرفكم عن نفسي. هذا اول فيديو لي بالقناه، لا، مو اول فيديو لي بالقناه. انا قبل كنت انزل محتوى مال بوبجي، بس هسه اذا غير المحتوى مالتي، فهسه راح ابديكم بداية جديده. قلت لكم بداية الفيديو، شمشون من البصره، عمري 23 سنه، ولا تقول وين من البصره، كلها تعرف البصرة بالعراق. فالمحتوى مالتي، النقطه، حبيت اعرفكم عن المحتوى مالتي. المحتوى مالتي انزل تحديات، العاب، reaction، يعني شنو تحبون انتم تكتبون بالتعاليق ويعجبكم راح انزل لكم عليه باستمراريه. اما النقطة الثالثة بخصوص ال mask، ال mask لبسته شو اول مرة اطلع قبال الكاميرا، فتدري واحد يرتبك، حتى انا احكيكم مرتبك، فتدري واحد يرتبك، فلبسته حتى شوي اعرف احكي وياكم. انا لابس هذا ما اعرف احكي، اذا زعلنا شو اسوي؟ لا اقلد واحد، ادري عالم هواي راح تكتب لي راح تقلد هذا وتقلد هذا، لا، لا اقلد واحد ولا شوي. هسه بس اتعود على الكاميرا راح نزعلنا ما اظل لابسه. بس انه اللي عندي، فما لكم تضيعون تعبي، وان شاء الله ما اخيب ظنكم. ودزوا الفيديو لاهلك، لاي واحد عنده قريب عليك دز الفيديو، يعني ما راح تخسر شيء. فلهنا بعد ما عندي شيء احكي، فلا تنسون ال like والاشتراك.